السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سلسلة ابي بيلدر. اليوم غادي نشوفو les push notifications en utilisant la plateforme One Signal. Donc طريقة بسيطة، configuration سهلة، il faut juste suivre certaines étapes وكلشي غيدوز على ما يرام. alors فكرت في ان écran ديال l'activation ou la désactivation des notifications، حيت كاين دي utilisateurs كما كتشوفوا في بزاف ديال لي زابليكاسيون كيعطيو في لا فيو بارامتر باغ اكزومبل واش ناكتيفي ولا نديزاكتيفي لي نوتيفيكاسيون. يعني كاين دي utilisateurs اللي ما كيبغيوش كاع يوصلوهم دي نوتيفيكاسيون، دوك خصنا نعطيوهم هاد البارامتراج هذا، سينو يقدروا يديزانستاليو كاع لابليكاسيون او كاو كثرنا عليهم لي نوتيفيكاسيون. داكور، دونك l'écran il est simple، فيه une vue، un label و un checkbox. هاد checkbox مني غنبدلوه نديزاكتيفوه غادي يديزاكتيفو لي نوتيفيكاسيون. داكور، منين اكتيفوه غيتاكتيفو لي نوتيفيكاسيون. alors comment ça marche؟ غنمشيو ل advanced غناخدو one signal push وغنجليسيو عندنا هنا في l'écran. داكور، donc c'est un composant qui est invisible. دونك الا كليكينا هنا على لو كومبوزون كتشوفوا بانه كيحتاج واحد الاب اي دي. دونك هاد الاب اي دي غادي نشوفوا كيفاش غادي نجيبوه. الوغ بروميير دي شوز غادي نمشيو ل onesignal.com. داكوغ، غادي نكريو فيها كونت، نقدروا نتكونيكتو بجيميل نيت. دونك غنمشيو في هاد ليكرون هذا ناجوتيو اون نوفيل ابليكاسيون. الوغ غنسميوها ابي بيلدر باغ اكزومبل. داكوغ، donc create. donc une fois je la crée كيعطيني هاد لو بانو هذا. اين بلاتفورم بغينا نخدمو لي نوتيفيكاسيون، واش في اي او اس، اندرويد، ويندوز فون ايتترا. بون حنا كنصايبو دي زابليكاسيون اندرويد، دونك نختارو اندرويد، نديرو نيكست. الوغ هنا كيخصنا جوج ديال لي زانفورماسيون نجيبوهم منين؟ من فاير بيز، حيت هنا كيخصنا نعطيو دو كلي ولا دو نيميرو. الاول هو لابي كي باردون ديال السيرفور اللي ديال جوجل. هاد لابي كي كنجيبوه ملي كنكريو بروجي فاير بيز، كنقدروا ناخذوا هاد لانفورماسيون هاد. والبروجيكت نمبر هو البروجي اللي كنكريو فاير بيز. دونك نخليو هاد لا فيو هادي ونمشيو لا فيو ديال فاير بيز. دونك فاير بيز ديجا شفنا في الفيديو اللي فاتو كيفاش نكريو ان بروجي. دونك انا البروجي ديالي ملي كندخل هادي هي لا فيو جينيرال ديالو، غنمشي لكلاود ميساجين. داكوغ، donc cloud messaging l'API clé serveur هذه هي clé du serveur. غنكليك على copier وغندير ليها coller. والبروجيكت نمبر هو لاي دي ديال l'expéditeur. داكوغ، غنديرو لها copier وغنديرو ليها coller وغنديرو سيف. داكوغ، دونك هنا كيقولنا شنو هو. دونك حنا كنستعملو اندرويد بيان سور، مي في اندرويد كاين بزاف ديال لي اس دي كا اللي نقدروا نستعملو مع اندرويد. دونك حنا غادي نختارو نيتيف اندرويد. دونك نديرو نيكست. دونك فوالا ليكرون الاخر كيعطينا الاب اي دي ديالنا. دونك هذا اون فا لو كوبيي وغنمشيو ابي بيلدر اون فا لو كولي. دونك لحد الان لي بوش نوتيفيكاسيون تكونفيغوراو مزيان. داكوغ، الوغ علاش غنستعمل هنا تيني دي بي؟ الوغ تيني دي بي باز دو دوني لوكال، باز دو دوني لوكال، جوست باش نعقلو على لو شوا ديال لوتيزاتور منين ياكتيفي ولا يديزاكتيفي نوتيفيكاسيون، نعقلو عليها باش مرة جيمي يعاود يحل هاد لا فيو هادي. حنا نسيليكسيوني ولا نديسيليكسيوني لو تشيك بوكس. الوغ نشوفو لي بلوك شنو فيهم. une fois j'initialise l'écran ديال notification ديالي، je vais changer checkbox la valeur اللي كاينه في الباز دوني. داكوغ، دونك انا لو تاغ اللي غنحط في لا طابل في تيني دي بي هو نوتيفيكاسيون. داكوغ، دونك باغ ديفو الا ما بقات حتى شي فالور غيرد ليا ترو. دونك هاد تشيك بوكس هذا اون فوا جو رونتر لا بروميير فوا غادي يدير ليا ترو باغ ديفو، حيت ما عندي حتى شي تاغ اللي سميتو نوتيفيكاسيون. والوان سيجنال بوش فيه واحد دو ميثود باش نريكوبيري واش السبسكريبشن
enabled يعني اسكو هاد التليفون هذا ولا في هاد لابليكاسيون هادي واش ليوتيليزاتور il s'est abonné les notifications ولا لا. داكوغ دونك غنستعمل set subscription enabled to. دونك هنا غادي نجيب لا فالور اللي عندي في لا باز دو دوني. دونك باغ ديفو الا ما لقيتش غندير ترو. ومن بعد عندي واحد بروسيدور اللي جوست كتبدل لا كولور ديال تشيك بوكس. الا كان اكتيفي كيكون في الاحمر ها هو، الا كان ديزاكتيفي كيكون في لو غري. دونك دابا ملي غنكليكو على هاد لو تشيك بوكس شنو غيوقع؟ دونك ميزا بار لا كولور غنمشي نتابونا لا بلاتفورم باش يبقاو يوصلوني لي نوتيفيكاسيون هي هادي. دونك set subscription enabled to get is checked هو هاد لا فالور هادي. دونك الا كليك على التشيك بوكس كان ديزاكتيفي ولا ماكتيفي غادي نتابونا. الا كان اكتيفي لو تشيك بوكس و ديزاكتيفا غادي نديزابونا من لي نوتيفيكاسيون. داكوغ دونك اون فوا جو في سا غنستوكي في لا باز دوني ديالي تيني دي بي، غنحط فيها لو تاغ نوتيفيكاسيون لا فالور لي تشيكين اللي خديناها من لو تشيك بوكس. كوم سا منين نعاود ندخل المره الجايه غادي نشوف واش نوتيفيكاسيون كاين ولا ما كاينش، غنلقاه كاين وغنحط فيه لا فالور ديال لا فالور اديكوات، ما غيبقاش يمشي ياخذ ليا لا فالور بار ديفو. سي بون. alors on fait le test. غادي juste pour info les notifications مع وان سيجنال ما كيخدموش في اللايف تيستين. يعني ملي كنكونوا كنتيستيو هنايا نديرو لايف تيستين ونلونسيو لا باغ يو اس بي ما كيخدموش، خصنا اكستراكتيو ولا نانستاليو لا بيكا. دونك جوست بور انفو الا بغيتو تيستي نوتيفيكاسيون. الوغ الا رجعنا هنا لهاد ليكرون هذا كيقول لك تشيك سبسكرايبد يوزرز. دونك الا كليكيت عليها غيقول لي ما كاين حتى شي يوتيليزاتور انسكرين. دونك we haven't detected any subscribed users yet for this platform. داكوغ دونك واحد مازال ما لونسيناش لا بيكا ديالنا. الوغ بوغ انستالي لا بيكا الا بغيتو راه كاينين دي سوا تيليشارجيو ان فيت تيليشارجيو لا بيكا في بيسي وعاد تكوبيوها ولا تصيفطوها باغ ميل عندكم، سوا ابي بيلدر كيحط واحد لابيكا عنده بوندون 2 اور وكيعطيك واحد الكيو ار كود باش تقدر تانستالي تيليشارجيها وتانستالي نيشان. دونك الا استعملتو هاد الطريقه هادي كاين دي ليكتور كيو ار كود اللي في البلاي ستور، سي دي زابليكاسيون موجودين يعني باش كتقرا الكيو ار كود هو كي انتربريتي شنو بغيتي دير بداك الكيو ار كود. دونك غندير ليه عطيني لو كيو ار كود ديال لابيكا ديالي هادي، ماشي تدخلوا من الكومبانيون ديال ابي بيلدر وتلونسيو السكان ديال الكيو ار كود، لا خصكم ابليكاسيون ابار في البلاي ستور نديرو غير كيو ار كود ليكتور، راه كاينين بزاف انستاليو اي واحد فيهم وتستعملوه. دونك انايا نحيد هاد ليكرون هذا. دونك انا كنستعمل هذا كيو ار كود ليكتور. داكوغ دونك نكليكي عليه. دونك انا ديجا كنت تيستيت قبيله. دونك نرجع نكليك على سكان. دونك ها الكيو ار كود ديالي واش دونك الا سكانيتو كتشوفوا بان كيخرج ليا لو لين ديريكت هنايا. داكوغ دونك الا كليكيت عليه غيمشي يحل ليا البراوزر وغيقول لي واش بغيتي تيليشارجي هاد البروجي بوان ابيك. غنقول ليه وي تيليشارجي. دونك تيليشارجمون ان كور صافي هي كملات. دونك ندير اوفرير. دونك هنا دي بيرميسيون نديرو انستالي. ouvrir. Donc l'écran d'accueil par défaut هنايا عندي هو اوكي هو سكرين واحد هو اللي فيه اللوغين فاير بيز. مي بون انا حيدت كنت سوبريميت باغ ايرور كومبوزون ديال فاير بيز. دونك مشى ليا اللوغين. دونك انا شنو غندير ملي غنطابي جوست ان يوزر و ان مود باس كيما كان وغندير اوثنتيفي غيمشي يحل ليا الاكرون اللي سميتو منيو. وهذا الاكرون اللي سميتو منيو هو فين عندي انايا نقدر ندوز لي نوتيفيكاسيون. فوالا دونك هنا حل ليا الاكرون ديال لي نوتيفيكاسيون.
Alors نشوفوا le bloc ديال notification. alors ملي كينيشاليزي donc هنا subscription enabled true. donc par défaut خصو يلقى فوالا. donc لقى بان واحد التليفون راه تابونا اكطويلمون. donc ها هو كتب ليا HTC this has been subscribed successfully. donc ندير done. donc احنا في البلاتفورم ديال وان سيجنال غنمشي الميساج وغندير نيو بوش. donc send to everyone صيفط لكلشي. هنا لا لونغ ما ديوش عليها كتبوا الميساج اللي بغيتو. داكوغ. donc هنا كيوريك لا نوتيفيكاسيون كي غتكون كي غتبان. donc هنا vous pouvez changer نتوما l'icône ou le titre. voilà les icônes ها هما هنايا الا بغيتو تبدلوهم. alors le titre فين كاين. donc ça c'est la langue. lock background. donc je crois le titre c'est سمية البروجي ديالكم هادي مي ليكون تقدروا تبدلوه. donc je fais لتحت confirm. donc une fois je fais confirm كيعطيني واحد السانتيز ديال شحال من واحد غنصيفط ليه. donc هنا عندي واحد. d'accord. donc je vais faire send ونحل التليفون ديالي. voilà donc هاي وصلتني une notification فيها تيست hello. donc ملي كنكليكي عليها كيعطيني هنا شحال من واحد كليكا في لا بلاتفورم. سي تري انتريسون كيوريك شحال من واحد كليكا على لا نوتيفيكاسيون. كيعطيك دي ستاتيستيك هنايا. دونك شحال من واحد مازال وصلاتو شحال من واحد وصلاتو شحال من واحد ما قدرناش نوصلوا عليه ايتترا. دونك سا سي تري انتريسون. جو vous invite انكم تكتشفوا هاد لا بلاتفورم اللي هي وان سيجنال. الوغ الا مشينا لليوزرز هنا كيعطيني واحد اللي مابوني. داكوغ. دونك الا كليكيت على التشيك بوكس ها لا كولور تبدلات. دونك نورمالمون هنا راه صيفط لو ديزابونمون من لا بلاتفورم. دونك الا عاود تشيكيت باردون الا عاود كليكيت على يوزرز دونك هنا عندي زيرو. دونك ما بقى حتى شي واحد مابوني واخا نصيفط نوتيفيكاسيون ما غتوصلش لهاد التليفونات. دونك الا عاود كليكيت على لو تشيك هنايا دونك هنا تعاود تابونيت نسين واحد شويه لو طون كو لا بلاتفورم يوصلوها لوتيليزاتور. فوالا دونك ان سول يوتيليزاتور. دونك فوالا هادشي اللي كاين في لي نوتيفيكاسيون. دونك كيما شفتو سي فاسيل. لو سول بروبليم هو ما تقدروش تيستيو الا اكسبورتيتو لا بي كا. مي سا جو كرو كو سا بوز با دو بروبليم. دونك خليتكم على خير. جيسبر الفيديو تكون نفعتوا بها وعجبتكم. ما تبخلوش بدي لايك بارطاج انفيتو لي زامي ديالكم في لا بلاي ليست وتابوناو لاشين باش يوصلكم الجديد. خليتكم على خير و ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.